يلا معايا الأسماء. أسماء بنات 2024 من أحلى الأسماء للبنات في هذا العام. غضون، ومعناه الوقت ما بين صلاة الفجر وطلوع الشمس. صفوة، ومعناه الشيء الأفضل أو الارتقاء إلى أعلى مكانة. فدوى، ومعناه التضحية والعطاء. غنوة، ومعناه الاكتفاء والثراء. أيسن، ومعناه هالة حول القمر أو نن العين. أسمى، ومعناه السمو والرفعة. إيري، ومعناه الثلج أو الجليد، وهو من الأسماء التي تتسم بالرقة والبساطة. إرياف، ومعناه المرأة الكريمة أو السعة في المأكل والمشرب. أريج، ومعناه الرائحة الطيبة العطرة. بريانة، ويعني القوية والفاضلة. بيسان، ويعني الشيء الذي لا مثيل له. بروج، ويعني الحصن أو المكان العالي والمرتفع. بيرلي، ويعني اللؤلؤة، وهو من الأسماء الفريدة والمميزة. تولين، ويعني هالة نور حول القمر. تيسير، ويعني التوفيق أو سهولة الأمور. تيماء، ويعني الصحراء الواسعة. ترنيم، ويعني الترتيل والإنشاد والتغريد. ثراء، ويعني العقل والفكر أو الثراء المادي والمعنوي. جالة، ويعني المكان العالي والمرتفع. جمانة، ويعني الفضة أو حبة اللؤلؤ. جويرية، ويعني الفتية من النساء. حياء، ويعني الخجل والاحتشام. حياة، ويعني البقاء والوجود. خواطر، ويعني ما يخطر على القلب ويحرك نحوه النفس. درة، ويعني اللؤلؤة النادرة. دارلينا، ويعني الحبيبة والمحبوبة والعزيزة. دارين، ومعناه العلم بالخبر. ذكرى، ومعناه الشيء الذي يبقى ويحفظ في القلب. ذات، ومعناه الكيان والصفات. رأفة، ومعناه التعاطف والرحمة. روفان، ومعناه الحمام الذي يدور حول الكعبة. ربا، ويعني الهضبة أو المكان المرتفع عن الأرض. زمزم، اسم البئر المشهور في مكة المكرمة. زينة، ويعني المرأة ذات الخصال الحميدة. سهر، ويعني عدم النوم في الليل. سيليا، ويعني الأرض الخضراء الواسعة. سدن، ومعناه خادم الكعبة المشرفة. شذا، ومعناه الرائحة الطيبة العطرة. شدن، ومعناه رؤية الفرح. شام، ومعناه الرفعة والمجد ونسبة إلى بلاد الشام. شفاء، ومعناه البراء أو الدواء. صافي، ويعني النقي والخالي من الشوائب. فيروز، اسم حجر كريم باللون الأزرق. قطوف، ويعني ما يتم قطفه من الثمار. قصواء، اسم ناقة رسول الله صلى الله عليه وسلم. قايلة، ويعني الفتاة الجميلة والمحبوبة. كنوز، ويعني الأموال الكثيرة والمجوهرات. كندا، ويعني المملكة القوية التي لا يمكن هزيمتها. مسرة، ويعني الفرح والسرور. مرام، ومعناه المطلب والمقصد. ميرال، ويعني الحكمة والذكاء أو البحر المشرق. ميلاء، ومعناه الشجرة ذات الفروع المائلة. نانسي، ومعناه الجميلة والرشيقة. نسرين، ومعناه الزهرة عطرة باللون الأصفر. نورسين، ومعناه ضوء القمر أو جبل طور سيناء
الموجود في بلاد الشام. همس ومعناه التحدث بصوت منخفض. هايا ومعناه الفتاة ذات الحسن والجمال. هيفاء ومعناه صاحبة القامة الطويلة. هدية ومعناه ما فرح به الإنسان إكراما أو محبة. ود ومعناه المحبة. وجد ومعناه شدة الفرح والغنى. وتين ومعناه عرق في القلب، وذكر في القرآن الكريم في سورة الحاقة. ياقوت ومعناه حجر من الأحجار الكريمة وأكثرهم صلابة. يامنة ويعني الخير والبركة. يوليانا ويعني الفتاة الجميلة، وهو من الأسماء الجديدة والغير منتشرة. لو أعجبكم الفيديو لا تنسوا دعمنا بلايك والاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس على الكل ليصلكم كل ما هو جديد على قناتكم. يلا معايا الأسماء، وشاركوا معنا في التعليقات الاسم الذي تريد معرفة أسرار صفات وعيوب حامل هذا الاسم.